عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي وصفات سلمى. اليوم غادي نحضروا مع بعض الكريب المالح اللي كنحتاجوه في les gratins، كنديروا به المملحات. غنحتاج فيه 225 غرام ديال ال force، 50 غرام ديال الزبدة المذابه، شوية الابزار، شوية الملحة، وجوج بيضات، ونص لتر الحليب. غنبداو اول حاجة غندير البيض مع المليحه والابزار اللي عندي. وغادي نطربهم بالطراب اليدوي ولا الطراب الكهربائي اللي عندكم في البيت، ممكن ديروه حتى في ال Moulinex. دابا غنضيف الزبدة، ونضيف الحليب، ودابا غنبدا نضيف الدقيق اللي عندي بشوية بشوية. نبقى نطرب الخليط مزيان. ها هو من بعد ما درتو، دابا غادي صفيتو باش ما يبقاش فيه التكتلات. دابا غنبداو نطيبو الكريب ديالنا. ناخذ المقله ديال الطيفال ونسخنوها، وناخذ نصف مغرفه ونديرها على حسب الطيفال ديالكم قداش، على حسب شحال كديروا ديال العجين، ونميلها على المقله كلها. ونخليها حتى تحمر من الاسفل اللي نقلبها. دابا نقلبوها ونخلوها تحمر شوية من الجهة الاخرى، نحيدوها. غنبقاو على هذا الشكل حتى نطيبوا les crêpes كاملين اللي عندنا. ها هو الكريب ديالي كيجي على هذا الشكل. نتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، وانتظروني في الفيديو القادم اللي غنصايبوا فيه غراتان ديال les crêpes، غيجي هائل. وما تنساوش ديروا abonner للقناة باش توصلوا بكل جديد.